طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا عايز أبدأ التوك بتاعتي النهاردة بتحية لكل أطباء مصر، وتحية خاصة للأطباء مستشفيات الميدانية. أنتوا رفعتوا راسنا، وأنا حابب أقدم العمل ده وهو خالص لوجه الله سبحانه وتعالى، في أمل إني أوصل لكم أحدث ما توصل إليه الولايات المتحدة في مجال Riot Emergencies والمستشفيات الميدانية or Acute Care Centers. أنا كريم الشاطوري, fellow of the American College of Emergency Physicians و American College of Physicians, consultant at Inova Fairfax Hospital, وعندي خبرة 12 سنة في طب الطوارئ, board certified. شغال حاليا في level 1 trauma center في واشنطن دي سي. هبدأ الأول سلايد عندي. هتكلم عن الديفينيشن. ايه الديفينيشن بتاعت مستشفى ميدانية، أو I'll refer to here as an ACC أو Acute Care Center. الديفينيشن هي hospital or clinic that's formed emergently. In other words, it was not a facility in the past. ما كانش مكان بيشوف عيانين, والسبب ان هو بدأ يبقى كلينيك هو الامرجنسي نفسها. اول حاجة هنتكلم عليها هي الاورجانيزيشن, ودي كلمة فيلسوف ألماني شهير بيقول the biggest library, if it is in disorder, it is not useful as a small but well-arranged one. احنا نفتكر ان اهم حاجة عندنا في المستشفى الميدانية هي الاورجانيزيشن, وهنتكلم على الستبس بتاعتها. الchaos needs to be planned, and the planning for an emergency does not start when the emergency occurs. عايزين نفتكر دي. البلاننج للمستشفيات الميدانية ما بتبتديش وقت الامرجنسي. أول حاجة عايز أوصلها ليكم إن مكان الإسعافات الأولية أو المستشفيات الميدانية it's not a perfect place. لازم تبقى عارف ومتيقن إن المكان ده it's not perfect, ولازم يبقى فيه بلان, وعارف إمتى هتوقف الكير بتاعك وإمتى هتعمل ترانسفير. لأن الانستنكت بتاعتنا إن إحنا أول لما بنشوف عيان إن إحنا بنحاول نفضل نعمل له كل حاجة, ولكن في نفس الوقت اعرف الليميتيشنز بتاعتك. أول حاجة هبتدي بيها الأورجانيزيشن بتاع المستشفى الميدانية, ودي 4 positions لازم يبقوا موجودين في أي مستشفى أو أي عيادة ميدانية أو Acute Care Center. أول حاجة اللي هو Chief of Personnel, لازم يبقى شخص هو مسؤول عن البرسونال, السكيدولز بتاعت الدكاترة اللي شغالة, الايدنتيفيكيشن بتاعت الدكاترة, كان في بادجز وحاجات من دي, substitutes لو في دكاترة ما جاتش أو لو في دكاترة مش قادرة تيجي, إيه البلان بتاعك إن يبقى في ناس تانية, arrangement للسبسبيشاليست, كل حاجات البرسونال من الألف إلى الياء the Chief of Personnel is responsible for. Second position that's very important is Chief of Logistics and Supplies. He will collect needed supplies and equipment. He will have an inventory, هيعرف بالظبط إيه اللي موجود وإيه اللي محتاجينه. الريسبلاي, لو في حاجة خلصت هو مسؤول, هو دي شغلانة إدارية, ما هوش شغال seeing patients, هو مخصوص لللوجيستكس والسبلايز. الشيف اوف ترانسفيرز اند ترانسبورت, وده مهم جدا, وهنعرف وهوريكم ليه بعد كده, ان هو ده شغلته, ان هو يعمل arrange للترانسفير, بيتصل بالمستشفيات ويعمل كوردينيشن معاهم, وعارف الامبيولانسز هتيجي ازاي
حتى لو ما فيش مكان يجوا هيعمل لهم مكان، وهكذا. ده التشيف اوف ترانسفيرز وترانسبورت. والرابع حاجة التشيف اوف كوميونيكيشن، ده مسؤول عن كل أنواع الكوميونيكيشن. he maintains portable radios لو في أجهزة لاسلكية، أو السيلفونز متأكد إنها مشحونة، أو في أرقام بديلة، وهكذا. تليفون مخصوص للاتصالات بين الدكاترة وبعضهم، وهو ده الكوميونيكيشن. مهم جدا يا جماعة الدكاترة اللي بتيجي، لأنها كلها فولنتير بيسس. أول لما بيجي الدكتور وعايز يشتغل في مكان المستشفى الميدانية، لازم يبقى فيه نوع من أنواع الأورينتيشن، وغالبا ده الشيف اوف بيرسونال بيعمله. بيأورينتم، تعرفوا النظام، المكان، اللاي اوت، الجنرال ايديا، عشان يجي يبقى efficient على طول، ما يعطلش الفلو بتاع الورك. اورينتيشن بسيط، ما بنتكلمش على يومين، 15 20 minutes تعمل له اورينتيشن. احنا اتكلمنا عن ترانسبورتيشن والشيف اوف ترانسبورتيشن. من الصورة دي اديك شايف ممكن يبقى فيه مشاكل في الترانسبورتيشن. الارينجمنت بتاع الترانسبورتيشن ده مهم جدا جدا، لان هو ده الديفينيتيف ليفل اوف كير. احنا اتفقنا ان المستشفى الميدانيه ما هياش بيرفكت، ولازم يبقى فيه بلان لترانسبورت او ترانسفير. الحاجه مهمه لازم تبقى مقررها، وغالبا هو الشيف اوف بيرسونال، مين اللي هيشوف المرضى. ما ينفعش يبقى فيه 15 دكتور وفي مثلا سرير، او في 5، يعني لازم يبقى في sensitivity number of patients number of physicians. Too many is not good and too little is not good. فالايدنتيتي، مين اللي هيشوف عيانين، وميك شور طبعا it's a physician، لان ده مكان مفتوح and you're not sure مين. يعني لو تشوف اي دي او تشوف يعني documents ان ده physician، لان دي ارواح ناس، فلازم يبقى الحاجات دي متاكدين منها. سوري، هو بالنسبه للفيزيشنز كمان في certification courses دلوقتي available. وطبعا تسمعوا عن ال ACLS Advanced Cardiac Life Support، وال BLS Basic Life Support، ATLS Advanced Trauma Life Support. دي كلاسز كلها موجودة ومتاحة، ويا ريت يبقى كل الدكاترة حتى الريزنس يبقى عندهم السيرتيفيكيشن ده. هي upgraded كل سنتين، وبتعمل لك تمرين وريفريشر على الكودز وايه اللي المفروض تعمله في البيسك والادفانس كاردياك لايف سبورت. How much manpower؟ محتاجين كام دكتور؟ Actually, this has been studied. Sanders and Al carefully analyzed this in 15 different events, and they came up with guidelines. For every 10,000 people, there should be one medical team, at least one physician. 10,000 people مش injuries. يعني for every، يعني لو مثلا هي مليونية وفي فعلا مليون، يبقى انت محتاج اكتر من one physician. انت لازم لازم في طريقة تحسب بيها انت محتاج كام physician. Sanders studied this based on 15 different types of events. Okay, some events طبعا في injuries اكتر. انتوا عارفين، عندكم خبرة by now ايه عدد الفيزيشنز اللي انت محتاجه، المان باور. زي ما قلت too much is not good and too little is not good as well. السكيدجولينج اوف شيفتس، يعني يا ريت يبقى في سكيدجول. اولا لازم الشيفتس تبقى فيها اوفرلاب، يبقى واحد عارف ايه اللي بيحصل، موجود شويه، على اساس ما يبقاش واحد بيسلم لواحد والتاني ده داخل مش عارف ايه اللي حصل وكونفيوزد والتايم لوس، بيعمل ديلي ان كير. السكيورتي، وانا هتكلم على دي مهمه جدا يا جماعه في كل طوارئ او في كل المستشفيات المدنيه. انت في مكان مفتوح عاده،
ما كانش closed area. انت محتاج تعرف مين اللي داخل مين اللي خارج، ده دكتور ولا لا. لازم يبقى فيه واحد responsible، مش دكتور هيفضل يسأل ويعمل. دكتور يعني he's already has enough، يعني كان الله في عونه. فلازم يبقى فيه واحد مخصوص، واللي موجود في المستشفيات الميدانية لازم يبقوا لابسين باجز، يعني حتى لو تيب كده وتكتب اسم محمد، أحمد، يعني whatever الأسامي، وتبقى معروف مين ده. فالريكوايرمنتس بالظبط انتوا هتبقوا عارفين ايه الحاجه الدوبل وايه الحاجه اللي ممكن تنفذوها. انا الكوميونيكيشن سيستم انا اتكلمت عليه قبل كده، اتكلمت على الواكي توكيز تبقى افضل، تبقى راديو فريكونسيز وتبقى مخصوصه للاتصال. لو دي مش متاحه السيل فونز، مشكله السيل فون ان ممكن مثلا يبقى الشبكه واقعه، او الكول بيزي، ما في واحد تاني بيتكلم، فدي بتبقى خطوط على الاقل يبقى خطوط ديديكيتد للبيشنت كير. ممكن بتاع الكوميونيكيشن برضو بياخد ابديتس من المستشفيات، البيد ستاتس، والله مستشفى اوريدي فول مش هوديهم بيشنتس، يعني عايز اوفر وقت. التايم از فيري امبورتنت. انا مش عايز اعمل ترانسفير لواحد هيفضل يتنقل من مستشفى لمستشفى. يا ريت لو في اكتيفيتي لوج، ومش حاجات مش صعبه، تكتب انا اتكلمت كذا الساعه كذا، وكلمته تاني الساعه كذا، سبت له، يعني يبقى عارف ايه اللي حصل، ويقدر الناس اللي تقدر تيجي بعديك او اللي هياخد منك الشيفت يستلم ويعرف ايه الحاجات اللي محتاجينها. السبلاي اند لوجيستكس احنا اتكلمنا عليها ان بريف، انما هي داخله فيها مش بس الماتيريالز والاكويبمنت والسبلاي، داخل فيها حاجات الاكل، العصاير، اي حاجه اكل بتاع، يبقى السبلاي اند لوجيستكس مسؤول عنها. الهاوس كيبنج، يعني هو بالنسبه للاماكن، واحنا نتكلم على انواع المستشفيات الميدانيه، انما لازم يبقى في سيستم انك انت تعمل ديس انفكت للمكان بعد ما البيشنت بيقوم، لحسن ده بيبقى انفكشن ريسك. انت مش عايز تعرض نفسك او تعرض العيانين لترانسميشن اوف انفكشن. فيعني ديسانفكتنت كده بعد ما بيقوم، يعني ده اللي واخد ستريتشر او نايم على الارض، انما في ناس هتسعف وهي واقفه وقاعده على كرسي، دول لهم وضع تاني. انا جامع لكم على فكره فارماسيوتيكال ليست، يعني 40 سنه طوارئ في الولايات المتحده، والليسته دي تقريبا بيزيد عليها حاجات بسيطه قوي، انا جمعتها لكم كلها. مش شرط ان يعني يبقى عندك كل الميديكيشنز، ده الايديال. لو انت تقدر شايف انك مستغني عن حاجات فيها، نو بروبلم، على الاقل الليسته معاك، فارماسيوتيكال ليست. انا مش هقرا طبعا الليسته كلها طويله. دي حاجات الفيرست ايد كيت، او الحاجات اللي بتستعملها في الاسعافات الاوليه، دي السبلايز، حاجات موجوده في كل حته، الكحول، البانديد او البلاستر، الجاز او الشاش، والحاجات بيسك، البيتادين، الحاجات دي لازم تبقى موجوده. وحاجات تعمل بيها irrigation للومز. ودي potential supply list برضو very detailed، فيها كل انواع السبلايز اللي تتخيلها وممكن تحتاجها في مستشفى ميدانيه. دي برضو سبلايز تانية للبيرنز والابريجنز، انا بديكوا اكزامبل لكذا نوع كيت موجود، وفي سبلايز تانية. دي الايكويبمنت نفسها، السيرفيكال كولرز، لو واحد جاي لك ومشتبه في سيرفيكال انجري، سباينال كورد انجري، لازم تعمل له immobilization، بيبقى عندك سيرفيكال كولر. فلاش لايتس، اتكلمنا على في ديفيبريليتر، واخد بالك الحاجات دي موجوده، المفروض تبقى موجوده. اكسجين، الاكسجين تانك، البورتبل تانك بتقعد 4 ل 6 ساعات، لو انت حاططها على 2 لترز لازم يبقى فيه اكسجين تانك، لازم يبقى فيه اكسجين تانك. الحاجات دي حاجات بسيطه وانت اشتغل عليها، يعني
حاجة حاجة، شوف إيه الحاجات اللي أنت